السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيناكم فيديو جديد كالعادة في eFootball 2025 2026. نروحو محاولات يومية، نديرو بينالتي. يشوف الفيديو هذا يدير j'aime باه يطلع الفيديو. نحطوها له à droite، نحكمها هادشي. دخلو تشالي، normalement الفيديو هذا نحطوه البارح، حطيناه اليوم يوم الاربعاء، normalement نحطوه يوم الثلاثاء. ندخلو لهنا نديرو الحزمة هذه، رمز تأشيرة 1000. نخرجو من الفيديو نروحو نشوفو les joueurs اللي حطها. هذه كالعادة مشاهدة الإعلان زوج خطرات تدي باش توصل les joueur ات. نروحو تاع برشلونة، حطو روماريو وحطو كومان وحطو غوارديولا. هذا ملي عنده ال coins كالعادة. عندك ال coins خويا دور عليه، الله يبارك، joueur ملاح خلا حطوه كيما روماريو هذا ما شاء الله. غوارديولا بعد في النص ما تحكيش خلاه. زيد world classic، هادم ما هدرنا لكم عليهم، هادم غير c'est pas la peine، حطوهم درك بهادي السخطراش. عندك ال coins روح دور على روماريو، عندك كومان وعندك غوارديولا. غوارديولا هنا عنده 20 سنة، كومان عنده 30، روماريو عنده 27 سنة. هنا ال pack هذا مليح خلاه. هذا وسي تاع المينو اللي طاح له رود غلوت، اي مليحة خلاه، ولا غاتوزو. هذا قال لك ينتهي فيه 18 ساعة و 53 دقيقة. عندنا النجمة تاع 5 نجوم. les joueurs هادم ما عجبونيش، تسمى عندي منهم نخلي حتى يديرو joueur جدد وندخلو نديو joueur. او عندنا مال 4 نشريو joueur، نشريو هذا تاع السينيكال. وعندنا زوز تاع 4 خلي نشريوها، تاع 5 خلي واحد يدخل غدوة نشريوه مع الفيديو تاع اللي نديروه غدوة. نعتو لكم واش من joueur شرينا. وروح دير abonner، تسمى هادي بلا ما نهضرو. شفت الفيديو دير abonner تاعك وحط j'aime، ديما نعاودو لكم فيها باش يوصلكم جديد. وهذا هو الفيديو تاعنا. حتى الخضر، les joueurs الخضر هذا عندي منهم بزاف، وفضل الوقت تاعهم تالي ندورو لكم ب100 coins. خلينا مش راح شوف كيما انا مش راح نرجعكم، او راح ندور لكم ب100 على هادم، وهي normalement غدوة باه ندور. هاني راح ندور ب100 كيما راح ندور معاكم ب100 coins. نتوما اللي يشوف الفيديو يدير abonner ويدير j'aime باه يطلع الفيديو هذا ويوصلكم كل جديد. وشكرا. ها هي 100 coins في خاطر المتابعين الكل واللي راح يديروا abonner. انا ما بخلتش لكمش ب abonner. وها هي 100 coins. ها غرجا تاع بورتو. هاي مع السلامة في فيديو جديد غدوة إن شاء الله.